ليبيا اليوم ولات من أكبر مسارح الصراع في العالم، ومن تقريبا أقوى الدول حتى ساقها في الأراضي الليبية يا إما بسلاح ولا بالفلوس. وفي الأشهر اللي تعديت الحرب زادت طورت ولات أكبر حرب الطائرات دون طيار في العالم. أما كيفاش خلطت ليبيا للوضع هذا؟ وشكون قاعد يتحارب ويتصارع في وسط ليبيا؟ وأكثر من هذا، علاش برشا دول في العالم تحب تشارك في الحرب هذيا؟ خلينا نفرقوا الرمانة ونفهموا شنو صاير في ليبيا، على خاطر الوضعية معقدة على الآخر، خاصة نفهموا علاش في مجلس النواب نتاعنا قاعدين نتعاركوا على ليبيا ونحن مانيش فاهمين منها حتى شيء. كيف ما نعرفوا الناس الكل في 2011 في تونس بدات شرارة الثورات والمظاهرات وانتشرت لبرشا الدول العربية ومنهم ليبيا. اما الامور ما مشيتش مريقله، والكرتوش بدا يخيط وفيسع الثوار اللي كانوا كونتر القذافي حطوا يديهم على السلاح، وبدات عركة دام 7 اشهر وفات بموت القذافي بعد ما دخل حلف الناتو وعمل عمليات عسكرية وضربات جوية في ليبيا باش يعاون بهم الثوار. اما العركة هذه حلت الباب باش الميليشيات والناس اللي شاركت فيها تكمل تحارب وتحاول انها تفرض النفوذ نتاعها. بعد ما طاح نظام القذافي جاء المجلس الانتقالي الوطني اللي اسمه على جسمه وشد البلاد حتى يكشلي انتعملت انتخابات في جويلية 2012 وخذا بلاصته المؤتمر الوطني العام اللي تمركز في طرابلس. كان لازمهم يعملوا دستور ديمقراطي في ليبيا وكان عندهم مهلة متاع 18 شهر باش يكملوه، اما هذا ما صارش وليبيا دخلت في ثنايا ما اخيب، ورصدت لهم يعملوا انتخابات اخرى في 2014 باش ينتخبوا مجلس النواب اللي يعوض المؤتمر الوطني العام. الانتخابات هذه تعدت ما بين عرك ومعروك وكرتوش ودبابات. الحاجة اللي اثرت على الانتخابات ونسبة التصويت فيها كانت ضعيفة برشا، السبب اللي خلى المؤتمر الوطني العام يرفض نتائج الانتخابات هذه ويحب يقعد في السلطة. ووقتها تخلقوا زوز مجالس نواب، المؤتمر الوطني العام اللي طلع في انتخابات 2012 في طرابلس، ومجلس النواب اللي طلع في انتخابات 2014 في طبرق. اكثر من هذا، كل جهة كانت عندها الميليشيات والكتائب المسلحة اللي تحارب على خاطرها وتحمي فيها. العركة هذه فتقت ليبيا من بعدها، كل واحد ولا يجري ويجرب باش يحط يده على مدن وخاصة وسائل الانتاج اللي اهمها الغاز والنفط. وبما انه ما فماش دولة موحدة وكل واحد يضرب على ضربوه، الحاجة هذه ساعدت باش الارهابيين وداعش يزيدوا قوي رواحهم وهما بيدهم يوليوا يحكموا في مدن. بعد عام كامل في 2015 الامم المتحدة دخلت تلم الاطراف المتعاركة وتحاول تتوسط بيناتهم، وغاديك خرج الاتفاق السياسي الليبي ولا كيف ما يسميوه اتفاق الصخيرات اللي صار في مدينة الصخيرات في المغرب، اللي صحوا عليه ليبيا وكانوا راضين به من الاول. واهم ما جاء في الاتفاق هذا هو انه باش تصير حكومة وحدة وطنية وهي حكومة الوفاق الوطني، ويكون مقرها في طرابلس، ويقعد مجلس النواب اللي طلع في انتخابات 2014 هو المشرع الوحيد للبلاد ويقعد في طبرق. بالطبيعة الاتفاق هذا جاء فيه كتابة الدستور وفضان حكاية الميليشيات وإعادة الإنتاج وبرشا تفاصيل أخرى اللي الليبيين والأطراف المتصارعة اختلفوا عليه مرة أخرى، ومغاديك خرج المشهد الجديد للصراع الليبي واللي هو بين حكومة الوفاق الوطني بقيادة فايز السراج والجيش الوطني الليبي بقيادة خليفة حفتر، واللي حط تحته مجلس النواب والأطراف الموجودة في شرق ليبيا. من 2015 الخلاف يتواصل ويزيد، وفي الأعوام هذه حفتر حرك الجيش الوطني الليبي باش يحارب ميليشيات وجماعات إسلامية متطرفة أهمها داعش وأنصار الشريعة، وكاك يزيد يقوي البوفوار نتاعو ويسيطر على أراضي ليبية أكثر، وهوكا في ثنيته يحط يده على مناطق الإنتاج المهمة. في نفس الأعوام هذه صارت برشا محاولات من الأمم المتحدة باش يلقاو حل سياسي ما بين الأطراف المتصارعة في ليبيا، وكل مرة يلموا فيها حفتر والسراج في بلاصة ويقولوا لهم يا ولادي لازمكم تعملوا انتخابات تشريعية ورئاسية، يا ولادي لازمكم تركحوا الجو، والجماعة كاينها تكتب على الحوض وترمي في البحر. الأمم المتحدة ما أيستش وقاعدة تتحاول. في أول أبريل 2019 يهبط الأمين العام للأمم المتحدة بروحه ويحاول ينظم لما في وسط الشهر هذاك. أما بعده بشوية أيامات حفتر لأول مرة يحرك الجيش الوطني الليبي في اتجاه طرابلس وينحب يسيطر على العاصمة الليبية ويطيح حكومة الوفاق الوطني اللي بالنسبة ليه ما تمثلش الليبيين وما تستحقش تكون سلطة معترف بها، وكيكا يسيطر على البلاد الكل. ومن أبريل 2019 التدخل الأجنبي زاد كثر في ليبيا، والدول المصطفى يا إما مع حفتر وإلا مع سراج بدأت تحط في فلوسها والسلاح والميليشيات نتاعها باش تربح الحرب هذيا. يا سيدك يا بسيدك في جهة خليفة حفتر والجيش الوطني الليبي نلقاو الإمارات اللي تدعم فيه بقلب ورب، ونلقاوها حاط على ذمته طيارات بدون طيار من نوع صيني، وزاد أنظمة دفاع جوية روسية. نزيدو نلقاو في صف حفتر مصر اللي تستغل في حدودها مع ليبيا في الشرق باش تعدي سلاح لقواته وكل ما يسحقوا لوجستيا، خاصة بعد 2014 كيف بدات داعش تقوى في المنطقة. السيسي لمكدي ما قصرش ووصل حتى بعث طياراته باش تعمل ضربات جوية في ليبيا. بالطبيعة ما ننساوش روسيا اللي تقرص ويدها تحتها كالعادة والعوايد، وبعثت برشا سلاح لحفتر وزيد تقريبا 1200 من ميليشيات شركة واغنر الروسية اللي حسب الأمم المتحدة موجودين في برشا بلايص في ليبيا. بخلاف الدول هذيا نلقاو فرنسا والسعودية اللي يدعموا في حفتر من البعيد لبعيد. برا نتعداو لجهة فايز السراج وحكومة الوفاق الوطني اللي هي معترف بها دوليا قدام الأمم المتحدة. نلقاو من أكبر داعمين لحكومة طرابلس هي تركيا وأردوغان اللي هبط بالثقل نتاعو في العام اللي فات وأعلن للعالم الكل
اللي هو مع فايز سراج في البرلمان التركي. تركيا بعثت طيارات بدون طيار وسلاح وهبطت ميليشيات تبعتها كانت تحارب في سوريا. وتقريبا نجم نقولوا انه التدخل التركي في ليبيا هو اللي منع حفتر من انه يخلط لطرابلس، خاصه وانه قدم بالقضاء على حدودها. كيف تركيا نقاو زوز دول اخرين اللي هما ايطاليا وقطر اللي تحت حس مس قاعدين يعاونوا في السراج بطريقه او باخرى. اكيد وانت تسمع في الليسته نتاع الدول هذه كل قاعد تتسائل علاش موجودين في ليبيا وداخلين في حرب ما هيش نتاعهم. للاسف ليبيا طمعت برشا دول، خاصه وانها دوله غنيه بالغاز والنفط، الحاجه اللي تخلي اللي باش يربح في الحرب هذيا عنده اكسي لهم. نبداو بروسيا اللي بالتدخل نتاعها في الشرق الاوسط تحب توري اللي هي تنجم ترجع لساقها وترجع قوه كبيره عندها الوزن نتاعها في العالم. حاجه اخرى وانه الثوره الليبيه وتدخل الناتو خسر روسيا في برشا عقود ومصالح كان متفق عليهم مع القذافي. نتعداو لتركيا اللي حسب ما تشوف عندها زوز اسباب تخليها تدخل في ليبيا بالشكل هذا. الاول والاكيد انها تحب تضمن الحصه نتاعها من الانتاج الليبي من الغاز والنفط. زيد على هذا تحب تقوي روحها وتكون وازنه في الاقتصاد الليبي، يا اما بالصادرات نتاعها يا اما بشركات والا حتى بعقود اعاده الاعمار. السبب بالاخر اللي يخلي تركيا موجوده في ليبيا هو سبب ايديولوجي، خاصه وانها تدعم في طرف كونتر الامارات والسعوديه ومصر اللي هما يحاربوا في تنظيم الاخوان المسلمين. تقريبا الدول الاخرى الكل مشاركه في الصراع والحرب هذيا مصالحها تتقاطع يا اما مع روسيا والا مع تركيا، وما تخرجش من انها مبنيه يا اما على مصالح واما على اسباب ايديولوجيه. الشيء هذا يحزن وممكن يطول الحرب في ليبيا لو ما يصيرش اتفاق سياسي مدعوم من برشا دول من العالم. وبالنسبه لنا نحن كتوانسه الحرب هذيا ما هي مش تنفعنا في حتى شيء، بالعكس ضرنا خاصه اقتصاديا، وباش نقعدوا ديما نخزروا على الحدود نتاعنا وخايفين مش باش يجي من غاديك. المهم حبيت نلخص على الاخر شنو صاير في ليبيا من غير ما ندخل في تفاصيل معقده برشا. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو وستيل جديد نتاع الفيديو بالانيميشن والموشن جرافيك وكل شيء. دونك كان عجبتكم ما تنساش تعمل جيم، تعمل كومنتير شنو رايك، تعمل ابوني وهذه اهم حاجه، وتبعتها مع اصحابك وتبترجيها. ونشوفكم في الفيديو الجاي. باي باي.